أسلحة تكفي جيشا، هكذا علق البعض على البيان والصور التي بثتها وزارة الداخلية الكويتية بعد إلقائها القبض على خلية إرهابية تابعة لحزب الله قبل أيام. وعثرت السلطات الكويتية على ترسانة أسلحة ضخمة وفق وصفها 19 ألف كيلوغرام من ذخيرة متنوعة، 144 كيلوغراما من المتفجرات المتنوعة، فضلا عن عشرات الأسلحة المحمولة منها قذائف RPG وقنابل يدوية وصواعق كهربائية، جميعها كانت مخبأة تحت الأرض ومحصنة بطبقة إسمنتية سميكة. وبحسب اعترافات المتهمين فإن لإيران دورا كبيرا في دعم تلك الخلية، حيث كان يتم التقاط الأسلحة عن طريق إحداثيات داخل المياه الإقليمية الكويتية، كاشفين عن أن هناك خطا إيرانيا مباشرا في توريد الأسلحة إلى الكويت عن طريق البحر. وبعيدا عن حيثيات التحقيق، فإن أزمة الخلية تعيد للأذهان تاريخا أسود لعلاقات الكويت مع حزب الله في ثمانينيات القرن الماضي، بدءا من خطف طائرة كويتية وصولا إلى محاولة اغتيال أمير الكويت آنذاك الشيخ الراحل جابر الأحمد الصباح. خطف طائرة الخطوط الجوية الكويتية الجابرية من قبل عصابة حزب الله وقتل مواطنين بريئين حدث مأساوي شهدته الكويت في 5 من إبريل لعام 1988. بين بعد ذلك أنهم عناصر من حزب الله اللبناني. واستهدف الخاطفون مساومة السلطات الكويتية على الإفراج عن عناصر في حزب الله محكومين في الكويت على خلفية قيامهم بتفجيرات إرهابية. وسجلت شهادة أحد رهائن طائرة الجابرية الكويتي خالد الجبندي دليلا قاطعا على تورط مغنية. بعد الاختطاف تمينا 16 يوم رجعنا الكويت، جابونا من الدولة رأونا الصور. قلنا هذا موجود وهذا غير موجود وهذا موجود، رأونا صور كثيرة من الإرهابيين. فتعرفنا عليه، فنسأل شنو اسمه؟ قالوا لنا اسمه عماد مغنية. فالشخص موجود، طبعا كان موجود على الطيارة وهو الكنترولر يعني. مشهد إنساني وأخلاقي ما بيقدر الإنسان إلا يضرب له تحية. طبعا ليش الإنسان يعجب بهذا المشهد؟ لأنه ما طلع حدا بالكويت، لا بمجلس النواب ولا بالحكومة ولا بالإعلام الكويتي ولا بحسب معلوماتي بموضوع الإعلام ولا بالقوى الحقيقية في المجتمع الكويتي يطلع يبرر ويوجد ذرائع للي نفذوا عمليات التفجير. أبدا، بالعكس، إدانة شاملة ودفاع شامل، وربحوا بلدهم. لأنه اللي راح فجر بالمسجد ما راح فجر على أساس سياسي، وانتم بتعرفوا بالتصنيفات حتى بالوضع الشيعي بيقولوا هو جماعة إيران، هو من جماعة إيران كذا. لا، قتل هو بس لأنه شيعة وبالكويت، وهدفه الفتنة المذهبية بالكويت. هدفه أنه بعض الشيعة يتوتروا يعملوا رد فعل، يطلعوا سنة يعملوا رد فعل، خرب البلد، والبلد في أجهزة مخابرات. على أساس قبل يومين بيطلع نصر الله وبشكر الكويت وبشكر أمير الكويت على ما تم من هذه التفجيرات في الكويت، ولا يعلم بأن هناك خلية هو باعثها للكويت للتفجير. يعني عندما اغتيل رفيق الحريري ذهب نصر الله للتعزية في منزل رفيق الحريري باغتيال رفيق الحريري، فيما بعد أتت المحكمة الدولية لتتهم 4 قيادات أمنية كبرى في حزب الله بتنفيذ عملية الاغتيال بالإضافة إلى كل شبكة الاغتيال. هذا مثال يمكن أن تأخذه في التعاطي بنوع من التورية مع كل المسائل الكبيرة التي حزب الله على تماس بها. مركز غرفة العمليات قيادتها هي في طهران، أما من ينفذ فهو حزب الله وغير حزب الله.